السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جبت كيكة ب la sauce chocolat وبالكوكا، تجي اكثر من هائله. كنتمنى انكم تجربوها. المهم نبداو على بركة الله. عندي هنا ثلاثة كيسان ديال ال force، كاس ونص ديال زيت نباتيه، كاس ديال الكوك، نص كاس ديال السكر glacé، كاس ديال السكر سنيده والحليب، وثلاثة المعالق ديال الكاكاو ودانون ديال الشكلاط، وثلاثة البيضات، وقريصه ديال الملح. كيف ما كتشوفوا هنايا جبت الاناء ديالي، بديت تنهرس البيض، بديت تنزل البيض على الصفر. اناء درت فيه البيض البيض والثاني درت فيه الصفار. كيف ما كتشوفوا هذاك الاناء الثاني اللي فيه البيض هذاك ولا غادي ندير فيه الكيك. هنايا بديت تنعزل صافي. من بعد ما كملت شديت درت معلقه ديال الزهر باش تحيد لي الزفوريه ديال البيض البيض، خلطتو. درت هنايا دابا السكر صقيل وسكر glacé باش تنخوض هكا حتى تيذوب ليا السكر مع البيض. صافي هنا من بعد ما داب ليا زدت الكوك، كنخلط هكا تيتجانس لينا الخليط. من بعد من كيتجانس كنكورو كويرات باش نقدر نديرهم في الكيك. كيف ما كتشوفوا هنايا صافي شرب ليا داك الكوك هذاك البيض والسكر، وبديت نكورو كويرات. صافي كنبقى هكا حتى نكمل الكمية ديالي. صافي كما كتشوفوا هنايا جبت الاناء ديالي اللي كنت déjà درت فيه دوك الصفار البيض، درت فيه بيضة كاملة. هنا جبت سنيده بديت نحركها مع البيض حتى دابت. من بعد كنزيد داك الكاسونس ديال الزيت وكنخلطو حتى هو مزيان. من بعد كنزيد الحليب. من بعد كنزيد هذيك قريصه ديال الملحة باش يتقاد ليا. من بعد كنزيد الحك ديال دانون، غير ديال دراهم يعني ماشي على حسب متوفر عندكم. صافي كنخلط هكا حتى تغير ليا اللون ديال الخليط ديالنا. من بعد كنزيد الكاكاو ديالي. صافي كنبقى تنخلط هكا تتجانس لينا الخليط. من بعد كنزيد الدقيق. صافي وهنا كنزيد جوج معلقات كبار ديال المزهر، تقدروا تزيدوه تقدروا لا، انا كيعجبني المذاق ديالو كيعطي واحد المذاق زوين في الكيك. صافي كنبقى كنخلط هكا، عاد كنزيد الدقيق ديالي. كيف ما كتشوفوا هنايا صافي من بعد ما تجانس ليا الخليط. كما كتشوفوا هنايا انها راه خفيفة. كنزيد الخمارات. ونخلطهم. صافي هنا كنجيب المول ديالي اللي دهنتو بالزيت، نباتيه ودرت الكاكاو، داكشي اللي كتشوفو كحل غير الكاكاو. صافي وكنكب هكا الخليط ديالي فوق ال moule وكنسرحو هكا بمعلقه ولا بشي حاجة، يعني كنحاول نقاد الجوانب. صافي وكنجيب هذوك الكرات ديال الكوك اللي قاديت كنديرهم في وسط الكيك ديالي. صافي تنبقى هكا حتى تنكمل الكمية كلها، من بعد تندخلهم للفران. كما كتشوفوا انايا جبت الكيك ديالي اللي غادي نديرو على درجه حرارة 200، مده الطهي من 20 دقيقة ل 30 دقيقة. كما كتشوفوا انايا من بعد ما خرجت الكيك ديالي تيكون سخون، جبت هكا cordon كنتقب الكيك ديالي كله. صافي من بعد ما تقبت الكيكه ديالي كاملة كنجيب الحليب يكون بارد كندخلو على هاد الكيكه وهي سخونة باش يشرب ليا الحليب. دابا ندوز la sauce ديالنا اللي درت فيها 3 الكيسان ديال الحليب، حطيتهم فوق البوطه اللي تكون بوطه مهيله. درت هنايا 4 المعالق ديال النشا، وبقيت هكا تنحرك. يعني اي حاجة خوتها بقاو استمروا في التحريك باش ما تكونش لكم النشا. صافي انا بقيت هكا مستمرة في التحريك مزيان. كتاخذ مني هاد الصوص يعني 8 دقائق بحال هكاك، حيت محطة على نار مهيله باش طيب على خاطرها. صافي هنا من بعد غادي نزيد الكاكاو ديالي. صافي كنبقى هكا كنحرك، يعني ما كنحيدش يدي من على الخلاط، نبقى هكا كنحرك، يعني هي على البوطون انا كنحرك. كتشوفوا كيفاش نحرك. شوف كما كتشوفوا ان راه بدات داك الشوكولا ديالي كتعقد. على فكرة تقدروا تزيدوا واحد 3 المعالق ديال السكر، انا نسيت ما درتهمش. صافي بقيت هكا تنخلط في الخليط كما كتشوفوا انه كيعقد. من بعد كنزيد هذاك دانون، يعني حتى تنطفي على البوطه تنزيد دانون. كيف ما كتشوفوا انا صافي كبيت هذيك la sauce على الكيك وبديت نوزعها. يعني حاولوا توزعوها هي سخونة حتى تجمد بفعل هذيك النشا. صافي هكا بقيت هكا توزعتها ودرت الكوك للتزيين، نتوما على حسب الرغبة ديالكم. وبصحة. Sen bu adamla iş yapıyorsun. Aynen öyle. Ne oldu, zoruna mı gitti? Ha? Şimdi doğru konuş, ben senin abinim. Aynen öyle. Abimsin. مزيان. Senden icazet alacak. Dokoliko. Orası benim. Burası benim. Karışma anladın mı? Aptalca. Anladım. Karışmayın. Yaptığın şey sadece beni ezmiyor Fikret. Otogarın düzenini de bozuyorsun. Muharrem abiye ne diyeceksin ha?